الى من يهمه الامر. شوف الغش وين وصل بينا. هذا عمل صبه على استناد كاملة طابة لجوا، فضحتهم الماي. اكو هنا ماي طق، هم حفروا طاق هذا من العام، من اول العام ضق طاق البوري، وهذا راح يخيس. يا هو باعوا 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 وين هاي صبه، بس فوقانيه، معناتها بس تخرتش، بس الواجهه، بس الوجه. هذا عمل يرضي الله؟ احنا هاي ولاية امير المؤمنين، هذا عملنا هنا. اقول إن هذا اللي صبها هيجي، هاي تنفيذ من؟ اريد نعرف. هاي الاعمال مال التيوله. هذا الضغط اثنين عليه خطين. هذا عملكم؟ اذا ما تعرفون خال يقول ما نعرف احنا، خلوا من احسن من عندكم يشتغل. والله هذا ماي هنا طاق، هذا ثقبتوه من العام، ناشدت اهل الماي ما جو. وهذا عملكم يا اهل الكهرباء؟ بسيطة والله. والله احنا ضد كل فاسد يشتغل. خالي هذا لا خاص وقع كما وقع ذاك اليوم يم هذا يم عمامي، اذا خاص وقع شو يصير؟ انا مو يأذي الناس.